بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا code de couleur pour les boutons poussoirs. Dans un pupitre, les boutons poussoirs doivent respecter une couleur normalisée. يعني هنا قال لك لا بيبيتر هو داك الباب ديال الارموار اللي يكونوا فيه هذا داك البوطون بوسوار بحال هكا. هنايا درت لكم بان سميتو هذيك خاصها تحت هاد الكولور هادو خصهم تشوفهم تحترم كل وحده شنو كتعني. روج مفتاحها احمر، روج ايرجونس action lorsque survient une situation d'urgence ou un danger. يعني هنايا إلا كان شي دونجي ولا شي لعبة ولا كان سميتها إلا كان شي خطر كتورك على هذه ديال الحمراء اللي كتعني الخطر تتورك عليها باش تحبس. هنايا جون شنو هو داك هاد هنايا جون هي انورمال ماشي عادية. intervention pour éliminer une anormale ou redémarrer après interruption. يعني هنا هذه كتعطيك بأنها خاصك intervention، خاصك ديما تدخل pour éliminer une anormale ou redémarrer après l'interruption. لكن هذا خاصك تدخل باش تورك على سميتها تعاود عاوتاني ديماري. هذه ليطا انورمال كتعني. هنايا الخطرة فيغ سيغ تأكد اكسيون لوبيراتور لوسكو لي كونديسيون سون سيغ ميز اون مارش. هذه الكريب كتكون تيقن لوبيراتور تا هو كيدير لوسكو لي كونديسيون اكسيون لوبيراتور كيقول لك بان لوسكو لوبيراتور ما كيدير حتى حاجه. lorsque les conditions sont تيقن mise en marche كدير mise en marche هي كتخدم. هذه في ليطا مزيان هذه الخطرة هذه. هنايا بلو اوبليغاتوار ضرورية انتيريبسيون اوبليغاتوار يعني ضروري ما تورك على هذه. دو لوبيراتور غيغمون يكيتلم يعني هنا هذه ضروري ما تورك عليها. دير لوبيراتور غيغمون اكيدو دير لوبيراتور. هذه نوار او بلون signifie action particulière consigne d'un l'exploitation standard marche en mise pour tension. هاد البيضة والكحلة مارش اون ميز بوغ طونسيون كتورك عليها باش بيضة باش تخدم طونسيون باش الكورون يدوز. وهادي اغي اون ميز اور طونسيون هادي كتورك عليها باش دير باش متبقاش الكورون دايز. هذا هو التعريف ديال لي فويون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.